الله. القصيدة شاهد عيان. بسم الله الرحمن الرحيم. أقسم بدم لا زال أطهر من الفرات، وأبصم بالسهام الموجهة نحو الخيام لا بالإبهام، والنحر على ما أقول شهيد. شاهد عيان. أنا شاهد عيان المعركة الكبرى، لهسه وما قدرت استوعب الفكرة. أنا شاهد عيان المعركة الكبرى، لهسه وما قدرت استوعب الفكرة. تموت الذاكرة من ينزف التاريخ، واللي تقيم الرواية ناس ما تقرأ. الله. تموت الذاكرة من ينزف التاريخ، واللي تقيم الرواية ناس ما تقرأ. شودرت السوالف مستحم للناس، وحكيت بمختصر لا تزعل الزهرة. شودرت السوالف مستحم للناس، وحكيت بمختصر لا تزعل الزهرة. وحسب توقيت جرح العطش كان صغير، وكان الندى يسولف للورد سره. بعمر 60 خيمة انحنى ظهر القاع، واندق الوتد واندفن نص عمره. الوتد موقفه ثابت عكس بعض الناس. الوتد موقفه ثابت عكس بعض الناس، ظل ويا الخيم متمسك بفكره، وراح البنى الخيمه يجيب لخته الماي. الله. وشفت القاع صفرة ورايته خضرة، وراح البنى الخيمه يجيب لخته الماي. وشفت القاع صفرة ورايته خضرة، وندهت النهر قلت له جايك عباس قوم استقبل التاريخ جاب كبر. الله. راح البنى الخيمه يجيب لخته الماي، وشفت القاع صفرة ورايته خضرة، وندهت النهر قلت له جايك عباس قوم استقبل التاريخ اجا بكبره، قوم وبوس جفه تنحسب شلال الطاح من ابو فاضل ناسنا تقدره. الله. قوم وبوس جفه تنحسب شلال الطاح من ابو فاضل ناسنا تقدره. ذلة موقفك خجلت سابع غيم. الله. يا ما انت بن من خاطر تنكره. السهم شخصيته خشبه من الظهر مدفوع. الله. وحكال القوس لازم تسكت القمره. السهم شخصيته خشبه من الظهر مدفوع، وحكال القوس لازم تسكت القمره. من مات الضوء استفحلت ذيك النار، كانت ما تمد لسانها بجمره. الله. الله مصطفى. الله. من مات الضوء استفحلت ذيك النار، كانت ما تمد لسانها بجمره. وشفت حتى الدعاء من صعد بي دخان اختنق وحي الستر، بس ما نفذ صبره. ومن قد مستحاضم شوكته العاقول، شاف جدام ترفه الدوسه وتعبره. والتل التل التل صار كعبه واذنت ام عون، حي على النحر صلى 12 طبره، انذبح يم الحمد والتين والزيتون. ودفنت بصدري قرآن للعترة. الله. أنا اللي ينقاس جرح بعمر 100 نوح، أنا الطف جمعت العبرة والعبرة، أنا الطف الخذ من خيام زينب صيت، وصرت كعبة عشق للوادم الفقرة. كتبت الصار كله بخنصر المقطوع، واللي ينكتب بالدم ما حد ينكره. من رماد الخيم وقعت على التاريخ. أنا شاهد عيان المعركة الكبرى. الله. الله عليك يا.